كل بلوى يا الله، وغافر كل خطية يا الله، وصارف كل بلية يا الله. كيف ننفضح وأنت الستار يا الله؟ كيف ننكسر وأنت الجبار يا الله؟ كيف نستقي وأنت الغني يا الله؟ كيف نذل وأنت النصير يا الله؟ يا دائبا لا فناء لملكه يا الله، تداركنا برحمتك فإنا ضعفاء يا الله، وأنت القوي يا الله، فإنا مغلوبين وأنت المغلوب، لا عاجزين وأنت على كل شيء قدير يا الله. يا دائما لا فناء لملكه يا الله، يا منزل الكتاب يا الله، يا مجري السحاب يا الله، يا هاشم الأحزاب يا الله، يا رب الأرباب يا الله. اللهم عليك بهم يا الله، اللهم مسك ملكهم يا الله، اللهم اخسف الأرض من تحت أقدامهم يا الله، اللهم أرنا فيهم لوما أسودا يا الله، اللهم جمد الدماء في عروقهم يا الله، اللهم جمد الدماء في عروقهم يا الله، اللهم اجعل دائرة السوء عليهم يا الله، نعوذ بك من شرورهم يا الله، نقرأ بك في نحورهم يا الله، نعوذ بك من شرورهم يا الله، نقرأ بك في نحورهم يا الله، يا جبار يا قهار يا الله، يا جبار يا قهار يا الله، يا جبار يا قهار يا الله، هذه بلاد الشام يا الله، هذه حلب الشعب يا الله، شهدت لك بالدماء يا الله، يا الله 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 يا ظهير اللاجئين يا الله، يا امان الخائفين يا الله، يا رب المستضعفين يا الله، يا اله العالمين يا الله، يا الله يا الله، مثلك الذي وعدت يا الله، مثلك الذي وعدت يا الله، مثلك الذي وعدت.